اسوارنا من ذهب، معدني معدن ذهب، معروض في سوق الذهب. يا ما اشتروني ورجعوني ورجعوا علي وما لقوني. اسوارنا من ذهب واعرف قيمتي، لكن منو بالناس يعرف قيمتي؟ ومرية كبيرة اللي اشترتني، لفتني بقماش وخفتني، حسيت ساعتها صدمتني بصندوقها المليان حاجات، وبس الظلام ويانا يبات، ودعيت ان تحتاج مرة صارت العشرة وياها مرة، واحتاجت وجت طلعتني، صار لها مدة مفارقتني وباعتني للناس اللي باعوني، ام داهم اللي باعوني، باعتني للناس اللي باعوني.